السلام عليكم خوتي خواتي، الصباح عليكم، كلشي بخير. كما كتشوفوا الاخ با خالد فضلي اللي كنحيو على العرض الجديد ديال غسيل حادقات. غزيل الحادقات من تاليف واخراج الاخوش احمد الروداني. اليوم درنا العرض الاول بالمسرح الكبير بالمسيك. كان الحضور الجماهيري الكبير اليوم تبارك الله. ومن هذا المنبر ديالك كنوجه واحد الشكر والتقدير لكل الناس. حنا اللي كنشكروكم ابا خالد اللي باقي تقاده، هما اللي كنفرحوا بهذا العروض وهذا الشيء. شكرا جزيلا، وكنتمنى ان شاء الله عن قريب نشوفوك عرض اخر. الله يطول عمرك.